بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بنكمل مع بعض تعريفات المصفوفات. في مصفوفة اسمها أورثوجونال ماتريكس. إذا كان حصل ضرب المصفوفة في الترانسبوز بتاعتها اللي احنا قلنا بنبدل صفوف أعمدة والأعمدة صفوف، فإذا كان حصل ضرب الماتريكس في الترانسبوز بتديني ايدنتيتي ماتريكس. إذا اداني واحد فالمصفوفة دي يطلق عليها أورثوجونال، وكلمة أورثوجونال يعني متعامد. امتى المصفوفتين بتساوي بعض؟ لو مثلا عندي مصفوفة اسمها A ومصفوفة اسمها B، فبنتكلم امتى المصفوفة A بتساوي المصفوفة B؟ لما كل عنصر من العناصر بتاع المصفوفة A يساوي العنصر المقابل له في المصفوفة B. فمثلا على سبيل المثال عندي الصف الأول والعمود الأول يرمز له بالرمز A، يقابله رقم في المصفوفة الثانية. فإذا كانت ال A بتساوي 3 في المصفوفة دي، المصفوفة الأولانية A هي 2 في 3، والمصفوفة الثانية لازم تكون 2 في 3 اللي هي المصفوفة B. فنقول إن A بتساوي B إذا كان ال A بيساوي 3 والعنصر الثاني اللي هو 2 1 2 A 1 2 اللي هو ناقص 2 بيساوي الإكس. يبقى A بتساوي B لما يكون ال A بيساوي 3 ولما يكون ال B بيساوي ناقص 4، وعندنا حاجة تانية اللي هو ال A 2 2 الصف الثاني والعمود الثاني اللي هو الرمز C يساوي المقابل له في المصفوفة. نقدر نقول B 2 2 B 2 2 بناقص 1. إذا كان C بيساوي ناقص 1 فيبقى أصبحت المصفوفتين متساويتين. إيه هي العمليات اللي ممكن نعملها على المصفوفات؟ عملية جمع مصفوفتين أو طرحهم. فلو عندي مصفوفة A 2 في 3 العناصر قدام حضراتكم، ومصفوفة أخرى B 2 في 3 لازم تكون عدد الصفوف وعدد الأعمدة متساوي، فأقدر أعمل جمع ل A زائد ال B إن أنا أجمع كل عنصر للعنصر المقابل ليه. العنصر هنا الأولاني هو A 1 1، العنصر الثاني هنا هو B 1 1، فأقدر أقول 1 زائد الواحد وناقص 2 زائد 2 وزائد 3 زائد 1. الناتج ده بحطه في مكانه في المصفوفة الجديدة اللي هي اسمها A زائد ال B، و2 زائد الواحد بتحط هنا في الصف الثاني العمود الأول، وناقص 1 زائد 3 في الصف الثاني العمود الثاني، و4 ناقص 4 في المصفوفة الناتجة من الجمع اللي هي الصف بتاعها الصف الثاني عفوا في العمود الثالث. ده الناتج بتاع المصفوفة. فإذا كان المصفوفة الأولانية 2 في 3 والثانية 2 في 3 فإن المصفوفة الأخرانية هي 2 في 3. عملية الطرح هي نفس عملية الجمع، بس إن احنا بنحط كأن احنا بنقول ضربنا المصفوفة B في ناقص 1، فبناخد العناصر بتاعة المصفوفة دي نعتبرها هنا ناقص 1 وناقص 2 ناقص 1 ناقص 1 ناقص 3 زائد 4، وبعمل لها عملية جمع مع ما يقابلها من العناصر في المصفوفة A. قدام حضراتكم الناتج بتاع A ناقص B طلع 0 ناقص 4 2 1 ناقص 4 8، وبرضه اداني انها مصفوفة 2 في 3. هنا لستة بالعمليات الخاصة بالجمع والطرح. لو عندي مصفوفتين مجموع مصفوفة A زائد مصفوفة B بيساوي B زائد ال A. لو عندي مصفوفة 3 مصفوفات A و B و C، فانت لو جمعت المصفوفة A زائد مجموع المصفوفتين B و C هو نفسها كأن انت بتقول مجموع مصفوفتين A زائد B زائد C، و A زائد الناقص A بيساوي 0، لأن طبعا كل العناصر هنا هتبقى أصفار فتتحول إلى مصفوفة صفرية. طب A زائد الصفر كأنك ما عملتش حاجة، لأن كل عنصر جمعته مع ما يقابله من الصفر، فأصبح كأن انت رجعت المصفوفة زي ما كانت. السكيلر مالتيبليكيشن كأن أنا خدت المصفوفة A وضربتها في رقم ثابت، يبقى أصبح في المصفوفة الجديدة هي مضاعفة هذا الرقم. فلو عندي مصفوفة A وضربتها في ناقص 2 فكأني ضربت كل عنصر من عناصر هذه المصفوفة في ناقص 2، ضاعفته وغيرت له الإشارة. في معاملة تانية وهي ماتريكس مالتيبليكيشن اللي هي عملية ضرب مصفوفتين في بعض. فقدامنا المصفوفة A اللي هي 1 في 3 عايزين نضربها في المصفوفة B اللي هي 3 في 1،
1 في 3 يعني عندي صف ب3 عمدان، والمصفوفة بي اللي هي 3 في 1 عندي 3 صفوف بعمود واحد. فبرسم سهم راح من الشمال يمين وسهم من فوق لتحت، وبكتب هنا لازم عشان اضرب المصفوفة A و B لازم عدد الأعمدة 1 في 3، وهنا 3 في 1 لازم ال3 هنا بتساوي ال3 هنا. 3 دول اللي هم عدد العمدان، وال3 دول عدد الصفوف، لان انت بتاخد كده بتضرب في كده، فكل عنصر من دول بتضربه فيما يقابله. طيب السؤال، المصفوفة الناتجة عن الضرب بيبقى شكلها ايه؟ بتاخد اخر عنصر من العناصر بتاعة الاي في اخر عنصر على اليمين من العناصر بتاعة البي، وتقول المصفوفة النهائية في وضع النهائي هتكون 1 في 1، يعني هتكون رقم كمصفوفة زي ما حضرتك هتشوفوا 2 في 1 زائد 3 في 4 زائد 5 في ناقص 6، لما بتجمعهم مع بعض يطلعوا 16، وهي مصفوفة 1 في 1 اللي هي ناتج ضرب ال A في ال B. أشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.